بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، سأقدم قصيدة بعنوان صعب. أقف أمامها نسر كالنسر، أقف أمامها كالنسر، وعندما أصافحها أصبح عصفورا. أصافحها بكلمات شعر، أصافحها بكلمات صفحات. الحياة صفحات، وأنت أجمل صفحة ممكن أخبيها، ولكن مستحيل أرميها. وإذا تكلمت عيناك فقلبي استمع إليك، وإذا تكلمت أشعاري فقصائد أشعاري تذوب من يداك. كتبت اسمها في البحر، وعصرتها في السماء، ونقشتها في قصائدي، وارتويتها في مقلتاي، فكتبتها صار عيونها، عيون قصيدة وعيون الربيع. بدون حبها كسماء بدون نجوم، بدون حبها كسماء بدون قمر. أكتبها وأرسمها في خطوط يدي، أرسمها وأكتبها في عيناي، أكتبها وأرسمها في وجداني، أكتبها وأرسمها في مقلتا قلبي قلبها، وأرسمها في وجدان وجدانها، أرسمها في كياني كيانها، أرسمها بعصور قلبي، فتوجد عيناي بعيناها، فأرتوي من حبها، وتصبح قصائد أشعار كل واحد والغرام في حياة عيناها. آخر كلام لم أقول أني أحبها، سأقول سأندفع وأمشي، أندفع وأكتب، أندفع وتصبح مشرقة مثل السماء التي تحط على قمر قمرها، فأنا أحبها بين المحبين الذين يعشقون قصائد أشعاري، فأنا منها وإليها. تعالي حبيبتي واصبحي، واصبحي معي لعلني أجد دالة رياضية أكتبها، فأنت في الشمس تشرقين وتغيبين وتبحين بألحان قلبك. محبوبتي سيارة قلبي، قطار حياتي، طائرة سماء بحر الغرام بحرك. محبوبتي هوائي التي أحبها بينا، وعندما تغيبين ستذوب قصيدة شعري. محبوبتي أيام السنين، ولك مني أطيب الكلام، ولك مني أطيب اللسان، الأيام والأحلام، ولك مني أطيب الكلام. أنت أحلى العيون وأجمل العيون، أنت أحلى العيون وأجمل العيون، وأحلى قصائدي وأجمل قصيدة أكتبها بين ركبتاك. فارتوت قصيدة شعري سيارة قلبك، وتحررت من حبك حبي أحب بحبك. مولاتي مولاتي، أترجاك ألا تغير اسمك، أترجاك ألا تغير اسمك. كقمر دون الشمس حيراني، محبوبتي أنا أقولها للمرة الألف، إنك محبوبتي التي أحبها بين النساء، لأنك أجمل وردة أذنك. ملكات الدنيا تغير ملك، وملكات الدنيا تغير ملك، فأصبحت سلطانة قلبي التي تتربع وزلزلت كياني. أنا أصبحت هائما ملهما بك، هائما ملهما بك، وروحي تأتي على فؤادي فينفجر كلمات شعري. طائرة الحب أصبحت تغني بأغانيك، أصبحت فتفتحت الزهور، تفتحت الزهور والورود، وغنت العصافير البلابل في غرامك. يا محبوبتي أنت لوحة فنية جميلة، ترسم قلبي وكيان وجداني وفؤادي، ترسمها بين حياتك. وعيناك أسهم نحو قلبي، يرفض حبا وجمالا وغراما في هواك. محبوبتي سلطانتي، أقولها للمرة الألف، إني أكتب من أجلك، إني أرسم فوق جدار قمرك، إني أرسم فوق شجر قمرك. محبوبتي أميرتي سلطانتي، إذ كنت لا تحبينني سأوسع قلبي وأجعلك في نهر الذوبان. سأمشي كأنني طائر الحب، سأمشي على الأرض هكذا وهكذا وهكذا، حتى ترتوي فتصبحين غابة جسدياني. سأحبك بطائرة حبك، وسأحبك حتى أموت، وإن مت سأموت في هواك. محبوبتي يا أجمل وردة، يا أجمل وردة في الكون، يا أجمل بستان أحبك، أجمل وردة بين النساء، أقولها للمرة الألف، إنك عندي أغرق في وديانك،
إني أحبك أحبك في زمان عيني معك. أنت البحر العميق المتراقب الأمواج، زرق السماء بزرق عيناك، فارتز بمائك وأنا الزرق في عيناك أسبح. لست أدري كان الموت سيأخذني أو يأخذني إلى العذاب. هل تعلمين أن أجمل موت أموتها بين عيناك، في مغلتاك في قلبك في جدارك. آخر كلام سبع قلبك ضواك كنار ضوابك. أحبك سيدتي أحبك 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 من نار فؤادي إلى نار فؤادك. وتصبحين مثل ماذا؟ مثل طيور أمس، مثل هذا، مثل هذا الطير الذي أحببتك به. أنت طير مثله وأنا طير من عيناك. أحبك سيدتي من وجداني إلى وجدانك. سأصمت قليلا وسأجعل سيارة قلبي في سيارة قلبك. وينمزق مزق ماذا؟ معطفة معطفة عشقي ومعطفة حبي ومعطفة غرامي ومعطفة هوايا. فأنتصر بحبك فأنتصر عن حنينك. أنا يا عصفورة قلبي، يا نبضات قلبي، يا نبضات فؤادي، قد انتصرت في وجداني. وآخر كلام صدق قلبي أن يحبك فوق جنة العيون. ويبقى لحن الشعور في هواك وفي هوا ناضي عذابي. أحبك سيدتي أحبك سيدتي أحبك. سلام.